الفيديو اللي فات. النهارده بقى جايين نعمله كده اكله سريعه وخفيفه كده. هي مش خفيفه، هي خفيفه على الشغل لكن مش خفيفه على المعده خالص. تمام. وطبعا بقول لكم كل سنه وانتم طيبين. قولي لي رايكم في الفيديو بتاعي النهارده، وما تنسونيش في اللايك والاشتراك والكومنت بتاعي، ماشي؟ وانا معاكم يا محمود. يلا نشوف النهارده هناكله ايه. النهارده طبعا اكله خفيفه زي ما قلت لكم كده وسريعه كده وبنت حلال كده. عملت نرجه. تمام. معايا رنجه نضفتها كده زي ما انتم شايفين، طلعت منها الشوك وفصصتها كده وشكلها بقى حلو كيوت. تمام. وكانت مملحه سردين، وده منظر السردين بتاعي. ايه رايكم؟ حلو؟ كلكم تقولوا حلو بقى. يلا بقى نجهز الاكل مع بعض. تمام. انا نضفته طبعا، نضفت السردين وغسلته وشطفته شطفه حلوه. هنتبله بقى ونجهز بقى الحاجات الحبشتكنات بقى والاباتايزر اللي جنب ايه؟ جنب الرنجه والسردين. طبعا الاكل دي ناقصها ايه يا جماعه؟ فسيخ. بس يلا مش مهم، نلحقها ملحوقه، نبقى نعملوها في فيديو تاني. يلا بينا. انا هنا بسخن الزيت يا جماعه. فسيخ او رنجه او سردين او اي حاجه حادقه يبقى لازم جنبها بطاطس. ليه؟ عشان تبرد الحدوقيه. تمام. يلا بينا بقى كده. انا عامله بطاطس اهي، هنحمرها سوا. ماما مش تاكل منها يا جماعه. هاكل طبعا. تاخدين في بالك. ايوه بقى، ايوه بقى يا سيدي. سامعين دش دي؟ دش. ايه بس بقى. تمام كده. نسوي بقى البطاطس بتاعتنا ونعلي عليها النار حلو. تمام عشان تستوي. انا اهم حاجه عندي جنب الرنجه والسردين والفسيخ واي حاجه حادقه حتى لو كانت جبنه قديمه جنبها البطاطس المحمره. معرفش ليه، هو طقوس بقى. نعمل ايه بقى؟ يلا بينا نركن دي كده على جنب. ماما تبقى تغسلها عادي عادي. ماما طب عايزه حاجه ماما؟ لا يا روح، لو في حاجه قولي والله. خالص خالص. طب ماشي. يلا بينا بقى نجهز كده بقى مع بعض الطماطم بقى والخيار والبصل بقى واديله ادي. ماشي. نجهز ايه؟ طماطم. نجيب طماطمايه كده، ماشي، نقوم مقطعينها كده. بصوا بقى، اهم حاجه يا جماعه ان انتوا يعني الشغل ظبط الشغل، فاهميني؟ تقوموا جايبين كده الطماطم. بصوا انا هقول لكم على فكره حلوه قوي. نعمله كده. بصوا شكلها كده. نقطعه كده. ماما راحت قالت للراجل هات اكتر طماطمايه بتبظ عندك. ما عندك طماطم جامد كتير. انت ايه خليتك الطريه دي؟ انا مديت ايدي كده خدت من فوق الوش يا ماما. انا مش هنقي، انا مش بحب انقي، انا باخد كده ايه من فوق الوش. لا نقي ايه؟ ماما حرام. ماما هنقي ايه بس؟ هنقي ايه؟ حرام والله كله طري. انت رحت قلت للراجل هات الطري عندك يا شيخ. يا شيخ حرام عليكي يا شيخ، يا شيخ. تمام كده. جايين كده واخدين دي كده. بصوا بقى هظبط لكم حته طبق كده سلطه بقى. ايه تقولوش لعدوكم عليه. خلي دي كده دلوقتي. تمام. نجيب بقى معانا ايه؟ معانا خيار. نجيب بقى خياريه كده. اللي هيمد ايده على الطبق ده هقطعه. عارفين ممكن ناكله ايه؟ انا بدورك الخيار بس مش اكتر. ايوه بقى يا ماما. ايه ايوه مالك؟ ماليش. مش عارفه تبقى السلطه بتاعي. ماما طلعت. ايوه بقى يا سيدي. طب والله ما اكلك منه يا ماما. ها وانتي حره بقى، انتي حره. عايزه اعمل لك حاجه؟ طماطم دي تحلى شويه. عايزه حاليا نحط لسه خيار. وسعي نفسك اهو حلو كده. هو بقى حاطين بقى هنا ايه؟ خيار تاني كده. صدقني الخيار دي كده كبيره وعاليه قوي، مش هتبقى حاجه ظريفه كده في قلب الطبق. هم عاملينها كده. ايوه بقى. ايوه يا جماعه ظبطوا كده الشغل كده. ايوه جوزك بقى وعيالك كده عملوا بقى ايه؟
لقيته بقى ايه واقفه كده بتشتغلي كده حلو، جايبه لهم طبق سلطه كده شكله حلو، هياكلوه منك. ايه ده ايه ده؟ بتحضري الاكل ولا بتاكليه؟ الاثنين بدقهولك. شوف لك الخيار معسل ولا لا، مش ممكن يبقى ماسخ، صدقيني. مم. مم. ايوه بقى، ايوه بقى يا سيدي، يا سيدي. مش هاكل اهو، حطيتها لك. معايا واحده كبيره تصدقوا يا سيدي. اما يبقى عندكم ضيوف بقى، يا سلام بقى، عازمين حماتكم ولا مامهاتكم ولا اخواتكم ولا عازمين اي حد، اعملوا بقى ايه طبق السلطه ده، سعوا تاكلوهم منه يتفرجوا بس. بصوا بقى، بصوا بقى. ممكن اكل دي؟ كليها هي. ثانك يو ماما. بصوا بقى. تمام؟ انتوا بقى تعملوا طبق 2 3 براحتكم بقى. لو انتوا عندكم بقى عدد كبير وسفرة كبيرة تقدروا تعملوا طبقين زي كده تفردوهم في قلب ايه؟ المكان يعني. تمام؟ يلا بينا بقى نشوف نعملوا ايه تاني. جايبه ايه تاني مع بعض؟ جايبه هنا ايه؟ البصل. طبعا البصل ده مش هنحطوه كده يعني، اكيد لا. هنقوم بقى عاملين ايه بقى؟ ايه بقى؟ نقوم مقطعينه كده. بصوا حتت كده كده. ايوه بقى، نحطه ده كده. ماما نعم. اوعي تاكلي من البصل ليه؟ كده، هينيمك. البصل بينيم. ولا انت ايه رايك؟ ماشي هاكل برضه منه. لا خلاص، ده البصل ده ايه، مناعه مناعه لا يعني. بينيمك انت، ما ينيمنيش انا. مش لازم تعايريني يعني قدام الناس. ايوه بقى، ايوه بقى اهو زي ما انتم شايفين كده. قطع البصل بتاعنا. ايوه بقى. طبعا الحاجات دي كلها يا جماعه مغسوله، اوعوا تحطوها من غير ما تتغسل. مغسوله ومتصبنه كمان بالصابون. ماما بتغسل كل حاجه. انت هربانه منين دي؟ هربانه منك دي يا ماما؟ اهي تمام كده. عندكم دي كمان والله ما هستخسرها فيك، كنتش هقطعها بس يلا. طبعا كل ده احنا ايه بنجهزه والبطاطس بتاعتنا بتتحمر. ايوه بقى كده. تمام كده قطعنا ايه. حطوه بقى كده بمنظر حلو عشان ولادكم بيجوا ياكلوه اهو. تمام ده البصل بتاعي. طيب هنعمل ايه بقى تاني؟ شيلوا بقى الطماطم دي كده. طبعا السردين ده احنا الرنجه بناكلها كده. طبعا في ناس بقى بتعملها سلطات وبتاع. في انا كنت عامله فيديو قبل كده عن الرنجه وكنت عاملاها بطريقه سلطه بطماطم وبصل وحاجات زي كده. النهارده بطريقه مختلفه. النهارده انا هسيبها كده مشويه زي ما هي كده. طبعا زي ما قلت لكم انا شويتها بس انا بشويها على عين البوتاجاز ونضفتها وحطيتها كده. تمام. السردين بقى يا جماعه هعمل ايه؟ هجيب شويه زيت. انا بحب اعمله كده يعني. احط شويه زيت كده في السوق، رشوا بقى عليه زيت كده. ايوه مش كتير. تمام. وهحط نقطه خل صغيره. ليه الخل انا بحبه كده معرفش يعني. بصوا مش كتير اهو. تمام. نعصر بقى عليه ايه ليمونه. معايا ليمونه هنا كده. ايوه. قوم بقى جايه. بصوا بقى، بصوا بقى يا تكتك يا حركتك يا سيدي يا سيدي. اظن انتوا دلوقتي بتقولوا ايه يا ريتنا احنا معاكي، واللي مش هيحط لايك مش هاخده معاه. اهو كده. ايوه ايوه اهو كده. تمام. ادي يا جماعه طبق السردين بتاعي. طبعا بقى يا سلام بقى ايه لما تاخدوا بقى سردينيه كده وتقوموا واخدينها كده وغمسينها كده في قلب الصوص بتاعنا فظيع. يلا هشوفوا الشوكو بقى على السفره بعد ما اطلع البطاطس بتاعتي والعيش بقى والحركات والحبشتكنات بتاعتي واشوفكم هناك. وهتاكلي منه؟ اكيد انا اللي عاملاه. لا يا ايه ده مش ليكي، ده حبيبتي، ده بيرفع الضغط.
لا ماما انت اللي عندك الضغط، انت اتلخبطتي، انا ما عنديش الحمد لله ده. لا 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 لا، ما تبكيش منه. لا دي كلها ليا. لا لا انا عايزه اكل. لا البصل بيوجع لك بطنك. لا ما بيوجعليش بطني. لا بيوجع لك بطنك. بحبه قوي، بحبه لا، بحبه لا، بحبه لا، بحبه لا، بحبه لا، بحبه لا. بحبه. ما تعمليش في عينيكي كده. بحبه. لا تعمليش في عينيكي كده. هنشوف. هنشوف. انا محضره لك كوبايه فيها منوم هناك عشان اشربها لك دلوقتي عشان اقعد اكل. يلا اشوفكم على السفره ونشوف بقى بعد قلبي منظر سفرتي اللي انا عملتها دي. بطاطس المحمره، البطاطس المحمره اهي، وادي الطماطم والخيار، وادي السردين بتاعي، وادي البصل، وادي الرنجه. وتعالوا والله يا ريت لو تشرفوني والله تاكلوا معايا. انا مش بخيله يا جماعه، والله ما بخيله. يلا اشوفكم في وشكم بخير في فيديو جديد. كان معاكم ايه محمود في قناتي ايه يوميات ايه محمود. وانا وانتي معايا؟ انا كمان لا انتي مش معايا. وماما. طيب ومعانا ماما يا جماعه. حط لها لايك وكومنت واشتراك، واشوفكم في خير وباي. هروح اكل بقى.